فترة قاموا بزرع مجموعة من الشجر بمساحة من الأرض بمنطقة دير الأحمر وأهملوها. فقمنا نحن بمبادرة شخصية إنه قررنا إنه نهتم بهالشجر ونعتني فيها، لأنه الشجرة هي أكسجين البيئة.